كان يا مكان يا سعد يا كرام وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة يا ولادنا معانا حدوتة حلوة قوي عن بر الوالدين. مين هيسمع معانا الحدوتة؟ كان هناك منزل صغيرة، كان في بيت صغير، وفي البيت ده كان بيعيش في هذا المنزل أسرة سعيدة، وكانت الأسرة دي مكونة من أب وأم وولدين صغيرين. كان الحب والاحترام والمحبة بيسود بين جميع أفراد الأسرة السعيدة. وفي يوم من الأيام قام الوالدين باللعب والضحك وإصدار الأصوات العالية. الولدين قعدوا يلعبوا ويضحكوا ويهزروا بصوت عالي، وعملوا ضجيج في البيت لدرجة إن غرفتهم أصبحت مش منظمة ومش مرتبة خالص. بعصروا الملابس والألعاب في الغرفة، وعمت الفوضى والضوضاء في أرجاء المنزل كله. وبعدين يا ولاد لاحظ الولدان الصغيران أن أمهما الغالية متعبة جدا. خدوا بالهم إن مامتهم تعبانة، راحوا سألوا مامتهم: مالك يا ماما؟ ماذا بك يا أمي الغالية؟ قالت الأم لهما بصوت يملأه التعب والإرهاق. مامتهم قالت لهم بصوت وهي تعبانة قوي ومرهقة: أشعر بقليل من التعب يا أحبائي الصغار. واستكملت كلامها وقالت: أرجو منكما يا أعزائي أن تكونوا هادئين لبعض الوقت، ياريت تقعدوا هادين. فرد الولدان: حاضر يا أمي. لكنهما نسي أمرا أن أمهما وأمامرها لهم وتعبها وإرهاقها عندما وجد السيارة الحمراء. نسيوا كلام مامتهم أول ما لقيوا السيارة الحمراء اللي بيحبوا إنهم يلعبوا بيها كتير، وقعدوا يلعبوا بها كثيرا ويصدرون الأصوات العالية. مامتهم قالت لهم أنا تعبانة، وهم برضو أول ما لقيوا العربية بتاعتهم الحمراء اللي بيحبوها قعدوا يلعبوا بيها. وازداد تعب الأم بصوت الضجيج. مامتهم تعبت أكتر. وفجأة تذكر أحد الولدين حديث شريف لرسول الله تعلمه في المدرسة، حيث قال صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. يعني الإنسان يراضي أبوه وأمه ده كده هيرضي ربنا. وسخط الرب في سخط الوالد، فطلب من أمه الراحة. وقام الولد الصغير بجمع ألعاب وقال لمامته: يا ماما انت ارتاحي. والواد الصغير قعد يجمع ألعابه وقعد يرتب المنزل وساعد أخوه في كده. فنامت الأم قليلا من شدة تعبها وإرهاقها. ولما استيقظت الأم بحثت عن أولادها، فوجدتهم في غرفتهم يلعبون بصوت منخفض حتى لا يزعجاها، ووجدت أنهما قام بترتيب غرفتهما. ففرحت الأم بأولادها الصغار عشان رتبوا لها المنزل، وسأل الوالدين أمهما الحبيبة عن حالها: عاملة إيه يا ماما دلوقتي؟ فردت الأم عليهم وقالت إنها بخير وراضية عنهما، ودعت الله أن يرضى عنهما أيضا. وفي اليوم التالي عاد الأب للمنزل، وكان الأب تعبان قوي عشان كان طول اليوم في شغله. وكان الأب يحمل أغراضا كثيرة للمنزل، جايب طلبات البيت كلها، وبدت عليه علامات الإرهاق والتعب، كما أنه يتصبب عرقا من شدة حرارة الجو، وكان الجو حر قوي. فطلب منه أحد الأولاد قراءة قصة، فطلب منه الأب تأجيل قراءة القصة لوقت آخر. قال له: يا بابا اقرأ لي قصة. قال له: معلش خليها وقت آخر، لأن على الأب متعب جدا، وعليه أن يحمل الأغراض الكثيرة الثقيلة التي اشتراها للمطبخ، وعليه أن يأخذ قيلولة بعد هذا اليوم الطويل. يا ابني أنا محتاج أرتاح شوية بعد اليوم الطويل من التعب. ولأنه يشعر بالتعب والحر والعطش والإرهاق، حمل أحد الأولاد الأغراض من أبوه للمطبخ، لأنه تذكر حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي تعلمه في المدرسة، حيث قال صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. إن أنا أرضي أبويا وأمي كده أنا رضيت ربنا. وسخط الرب في سخط الوالد. وصب الولد الصغير كوب عصير مثلج للأب،
صب له كوباية عصير عشان يروي عطشه، وقدم الكوباية لأبوه الحبيب وقال له اتفضل يا بابا. وجلس الأب وأجلس الابن الصغير بجانبه، وطلب الأب من ولده الصغير إحضار القصة التي يريد أن يقرأها له. فأحضر الولد الصغير القصة، وقرأ الأب لابنه الصغير القصة، ففرح الأب والابن كثيرا بالقصة والوقت الذي يقضياه معا. هي دي كانت حدوتتنا النهاردة، يا رب تكونوا استفدتوا من الحدوتة. ما ننساش لايك وشير واشتراك في القناة بتاعتنا.